دابا ندوزو نتعرفوا على المقادير اللي غنحتاجو في هاد الحوته ديالنا. غنحتاجو بطبيعه الحال حوت على حسب نتوما شنو كتفضلوا. انا عندي هنا حوت سميتو اولاح موينه، اللحم ديالها احمر. من بعد كنحتاجو شويه ديال الثومه، شويه ديال القزبور، شويه ديال الحامض، شويه ديال التحميره، شويه ديال البزار، ملح بطبيعه الحال، الهريسه اختياريه ولا الحرور اختياري، شويه ديال الخرقوم وشويه ديال الكمون. دابا نبداو نوجدو التشرموله ديالنا. غنديرو الحامض، عصير حامضه كامل. غنديرو شويه ديال القزبور ومعدنوس بقياس معلقه كبيره. غنديرو قياس 2 ضروس ديال الثومه. نقادو التشاميله عاديه، التشاميله المغربيه ديال الحوت. غنزيد نص معلقه ديال البزار، نص معلقه ديال الخرقوم، هي شويه من الحاجه. نضيف الملح على حسب الذوق. بسم الله. غنضيف الكمون، التحميره بسم الله باش يعطينا شويه ديال اللون، وشويه ديال الهريسه بسم الله. صافي هادشي كنحتاج في التشرموله ديالي. غنخلط مزيان هنا خلطنا التشرميله ديالنا مزيان. غنجيبو الحوته ديالنا بسم الله. نديرو ليها شي فليحات هنايا باش التشرميله ديالنا تدخلها مزيان بسم الله. ومن الجهه الاخرى الفران راهو شاعل كيف العاده، ضروري يسخن. كنبداو تنحيد هادو من هنا. كنبداو التشرميله نديروها من الداخل بسم الله. صافي تنعمروا هاد الفليحات حتى هما بالتشاميله ديالنا. صافي دوج اخرى. صافي هكا الحوته ديالنا وجدات. غنجيب فاش نحطها باش هنا كنجيب المول على حسب اللي بغيتو، الطاوه اللي بغيتو اللي غندخلو الفران. كنجيب عويدات ديال القزبور ولا المعدنوس على حسب اللي عندكم. صافي كنهز الحوته ديالي كنحطها فوق منهم، كنزيد عليها ديك التشرميله اللي بقات لينا بسم الله. صافي كندخلوها للفران. ضروري تغلفوها بسم الله. ضروري تغلفوها باش تبقى طريه وباش ما تحرق لكمش. هذا نديرو مازال شويه لداخل باش ما تحرق لكمش الحوته ديالكم، الجلده ديالها. انا هنا وجدت بابي باش غنغطيها. ضروري من هذا الورق ديال المطبخ ديال الطبخ. صافي كنغلف الحوته ديالي وغنخشيها في الفران ان شاء الله. ودابا ندوزو نتعرفوا على الصلصه ديال الشامبينيون مع الكروفيت اللي غنرافقوا بها الحوته ديالنا. الصلصه البيضاء شنو كنحتاجو شويه ديال الشامبينيون. هنا عندي بواطه ديال المعلب، عندي شويه ديال هذا كروفيت، القشده الطريه الخاصه بالطبخ، عندي شويه ديال القزبور، شويه ديال الثومه، ابزار وملح وزبيده. هنا جبت مقيله ديالي غندير فيها واحد قياس معلقه ديال الزبيده بسم الله. هاد لاصوصه البنات ما تنقدوهاش حتى تقرب حوتنا صافي طيب.
مرة طليت عليها لقيتها طابت، زدت عليها واحد معلقة كبيرة ديال زيت الزيتون من الفوق صافي. ودابا كندوز نوجد لاصوص اللي غنرافقها بها. نزيد مازال واحد شويه، قلنا معلقه كبيره ديال الزبده صافي. نزيد شويه ديال الثوم قياس 2 دروس، نديها نجيبها. صافي نزيد الشامبينيون ديالي. بسم الله. كنصفيكم الماء مزيان. الشامبينيون المعلب ما تيحتاجش طياب بزاف، اللي كنديو نجيبوه فوق المقيله. دابا غنزيد الكروفيت ديالي كيما اللي بغيتو. انا درت هنا قياس 4. العافيه كتكون مجهده باش هذا ما يطيقش لينا الماء ويطيب دغيا. غنزيد شويه ديال الملح، شويه ديال الابزار. بسم الله. صافي دابا فاش صوتنا مزيان الكروفيت ديالنا مع الشامبينيون نزيدو القشده اللي قلنا ديال خاصه بالطبخ. بسم الله. بسم الله. صافي نخليو لاصوص ديالنا تغلى واحد شويه. صافي من بعد ما غلات الكريمه ديالتي وبدا هذا تيعقد صافي. اخر حاجه كنديرها هي كنزيد شويه ديال الزبور صافي وكنطفي عليها. كي قلنا هاد لاصوص كتحضروها حتى لاخر لحظه، تبغيو تحطوا الحوته ديالكم تكال عاد كتقادوها. كي شفتوا هي ساهله صافي كنطفي عليها وندوزو نقدموا الطبق ديالنا. بسم الله. هاد لاصوص كتجي زوينه البنات، كتجي هائله وسهله التحضير. راكم شفتوا دغيا وجدات. تقدروا الا ما بغيتوش تقدموها هكا مع الحوته ديالكم تقدروا تقدموها في طبق ولا اطباق فرديه، كل واحد يهز القياس اللي بغا.
هي الحوته ديالنا من بعد ما خرجناها وزيناها كما شفتوا. رافقتها بالباناكوتا حاله مشهور بطريقه جد سهله. ان شاء الله نشاركو معكم في شي فيديو هكا بوحدو ان شاء الله يا ربي. وبطبيعه الحال ما نساوش الخبز ديال الدار. وهذا ما كنتمنى شيوت اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما تنساوناش كيف العاده من الابوني وجيم وكومونتير، واهم حاجه البارطاج، وبصحه وراحه. شكرا بزاف.